هل عمرك فكرت شو هي افضل 5 بلوكات ب Minecraft وشو هي فوائدهم؟ اذا بدك تعرف الاجابة حط like واشترك بالقناة وتابع هذا المقطع حتى النهاية. في كتير بلوكات الها فائدة كبيرة ب Minecraft، ومن اهم هاي البلوكات هي ال crafting table. ال crafting table هي اهم وافضل block ب Minecraft. بتقلي ليش؟ ال crafting table هي اساس لصنع كل شيء. بدون ال crafting table ما رح تقدر تصنع لا سيوف ولا دروع ولا فرن ولا اي شيء بالتاريخ ما رح تقدر تصنعه. فلهيك بدون ال crafting table ما بتقدر تلعب Minecraft. بينما تاني اهم وافضل block ب Minecraft واللي هي الفرن. الفرن هي من اهم وافضل البلوكات ب Minecraft، لانه الفرن بيساعدك تطبخ الاكل، تطبخ ال iron، تطبخ الذهب، تطبخ ال diamond، تطبخ كتير شغلات. فبدونه كمان ما بتقدر تطبخ هالشغلات وتصنع دروع قوية. بينما ثالث اهم بلوكة واللي هي التخت، السرير. بتقلي السرير ما بلوكة، ولكن معلش السرير له فوائد كبيرة. السرير لما بيصير الليل ما بتقدر تنام من دونه. يعني تخيل انت صار الليل وقاعد عم تواجه الزومبي وال skeleton وكل هالوحوش هي، بدال ما تنام خلص السرير بتنام وبتفيق بصير الصبح فورا. وكمان السرير هو بيحدد لك مكان ال respawn، يعني انت لما بتنام بهذا البيت مثلا بتصير ترسبن فيه دائما لانه انت نمت فيه. فعرفتوا كيف؟ فالسرير مهم كتير يا جماعة. بينما رابع اهم بلوكة ب Minecraft واللي هي الصندوق. الصندوق هي بلوكة مهم كتير، يعني انت ال inventory عندك ما بيساع كل الشغلات، فانت بتحط بالصندوق الشغلات المهمة عندك. وانت بدك تنزل كهف وما بدك، ومعك diamond و emerald وما بدك تنزلهم معك، خايف ما تموت وتخسرهم، لا خلاص حطهم بالصندوق، واذا متت بترجع بتاخذهم من صندوقك. يعني الصندوق كتير مادة وبلوكة مهمة كتير. بينما خامس اهم بلوكة ب Minecraft واللي هي المنارة. المنارة هو block قوي جدا وبيساعدك بكتير شغلات، بيمنحك خاصيات مثل القوة والسرعة والحفر السريع، وهو block قوي كتير ومفيدة، مفيد كتير بالحفر والتعدين، يعني انت بتحفر فيها وهيك، مفيد كتير بهالشغلات. وبس، اتمنى يكون عجبكم المقطع. هون وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات ليوصلكم كل جديد. واذا ما عجبكم فباذن الله المقاطع الجاي رح تعجبكم، فلهيك اشتركوا بالقناة ولا تفوتوا المقاطع الجاي.